حطب الرحال بمدينة تازة، وب100 درهم فقط سنحاول أن نقوم بجولة كاملة في هذه المدينة الجميلة. 100 درهم. تازة وبموقعها الاستراتيجي بين جبال الريف والأطلس المتوسط ظلت عرضة لأطماع كل القادمين من الشرق والطامعين في احتلال الأراضي المغربية. إذن تم الرحلة من تازة لمغارة فرواتو تسوى 12 درهم، بالإضافة ل 5 ticket. السلام عليكم، شحال كيدير ال ticket المغارة؟ 5 دراهم، 5 دراهم بكلشي، خلصوا 5 دراهم وطلع المغارة، يلا. يا دابا la visite ديال المغارة 5 دراهم. لا. 5 دراهم بالنسبة للمدخل الاول اللي كيبدا من هنا، اللي الطول ديالو 520 درجه، اللي مضويه بالشمس. حنا الجبل من هنا كيدخل الضوء هنا. الا بغيت تدخل داخل خصك ال marcheur ضروري اللي يمشي معاك. كاين 200 درجه في الظلام وكاينه 2 الكيلومتر في الظلام حتى لهنا اللي مخدومه. بالنسبة لل marcheur النص كيدير 100 درهم اللي groupe، اربعة الناس ولا خمسة ولا ستة ولا سبعة الناس. بالنسبة للتالي كنديروا 200 درهم لل groupe، نفس المشكل، ستة ولا سبعة الناس ولا ثمانيه. D'accord، وحتى لهنايا 5 دراهم. 5 دراهم، لا، هي 5 دراهم كل الا كنت تعرف الطريق. بالنسبة للمغاربة ولا غير بال guide خصك تزيد على حسب المسافة اللي غتمشيها في المغاره. على حسب المغارة اللي تمشيو. D'accord، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. عطينا ال ticket ديال 5 دراهم. ها هو حاضر. خلصتك. خلاص. السلام عليكم. شكرا جزيلا. فرواتو كلمة.